هنطلع لكم حتة بقى ونشوفها مع بعض. الخرطة طالعة بخرطتها عشان سيبناها طبعا لحد ما ايه، ما بردت قبل ما ندخلها الفرن. يا كده انا بطلعها لكم على فكرة وهي كانت لسه سخنة، ما بردتش كمان. يعني سبتها شوية بعد ما طلعت من الفرن، بس ايه مش كتير يعني. اهي بالشكل ده كده. شايفين بقى حلاوتها وجمالها ولونها كمان من تحت ومن فوق. يا رب بقى الفيديو يعجبكم ونكون خفيف عليكم دايما، ونشوفكم على خير، والسلام عليكم.